السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم، فيديو جديد، نهار جديد. اول حاجة تنبغي نشكر بزاف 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 من اعماق قلبي البنات اللي انضموا للقناة مؤخرا. تنقول لهم شكرا لكم على الثقة ديالتكم ومرحبا بكم والف مرحبا. والناس القدام حتى هما تنقول لهم مرحبا بكم، دار داركم. فيديو جديد كيف ما شفتوا البنات في العنوان. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا مجموعين، ولكن البنات تنتمنى التفاعل ديالكم في التعاليق، يعني على الاقل الواحد يحط لنا الراي ديالو، يشاركنا بفكره. تنبغي هكا يكون التفاعل في القناه. اي وحده عندها شي فكرة ولا هذه، عارفه بان الكتابة ماشي بحال الهضره، وللاسف اليوتيوب ما تيعطيش. كون كان زعما تتحل اوديوات كنت تكون واعره، ولكن للاسف ما كاينش اوديوات. المهم ضروري تخليو لي الكتابة ديالتكم، تعاليق هكا باش نتناقشوا ولا تجارب ولا علاش لا. البنات اليوم بغينا نهضروا على الوليدات ديالنا، خصوصا المراهقين اللي تيكونوا عندهم هوس ديال الماركة وتيكونوا ضاغطين بزاف على والديهم من هذه الناحية هذه، سواء كان في استطاعتهم او لا. يعني تيكونوا ضاغطين على والديهم بزاف، خصوصا الوليدات ديال اوروبا، يعني اللي هكا اللي هنايا في الغربة تيكونوا يعني عايشين في هذا الجو هكا تاع الماركات وهذه. ف يعني ولات مؤخرا هاد الثقافة ديال لا خصني هذه ماركه، خصني هذه ماركه، خصني هذه ماركه. كنقول ثقافة لان حتى الايطاليين مؤخرا، يعني مؤخرا مش مؤخرا تندوي على هاد السنين، ولكن هاد الجيل الاخر ديالهم ولات عنده هاد الفكرة هذه، ماشي بحال شحال هادي. انا تنعرف ايطاليين تقول لا حنا في الجيل ديالنا ما كانش هكايا، ما كانش، كانت الماركة sì però ما كانتش بحال دابا. يعني الدراري ولاو في المدارس كيتباهوا على بعضياتهم. الدري ولا الدريه ولا بحال راه تتلقاي معاه مشكل فاش تيكبر، فتتكوني باديه معاه من الصغر. الدري ما تيكونش عنده داك الحرمان 100%، وما تيكونش عنده يعني تيلبس غير الماركة 100%. الدري ملي تيكون عنده الحرمان تيوصل واحد السن تيبغي يعوض، تيولي باغي يشري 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 يشري، باغي هذه ماركة وباغي هذه ماركه، تيبغي بحال كيبغي يثبت لراسو بانه راه شخصية بهذوك الحوايج. تتكوني مرة مرة تشري لي حاجة هكا حاجة هكا، والدري تيبقى غادي في توازن بينه وبين. الا كنتي تاني مولفه غير les marques وتي مثبتة في عقله بانك هذيك راه الماركة وانت كتلبس غير الماركة والماركه، الدري صافي تيتشبع بهذوك الافكار. وملي تيكبر راه الا كان تيقبل لك بالسبرديله تاع 50، راه ملي تيكبر راه ما تتبقاش تعمر له العين. وبطبيعة الحال يعني حاجة عاديه، لان الانسان هذا هو طبعه، الانسان تيبقى يموت على واحد الحاجة، نهار تيشدها تتبقى ما كتبقاش عندها قيمة، وتيولي باغي حاجة اخرى اللي كثار منها واللي كتسوى كثار منها. فالدري اللي هذا الوقت هو صغير، وليد صغير تيقرا في l'élémentaire، غتشري ليه سبرديله ب 50 ولا مثلا 60، ولا ملي غادي يدوز les médias غيولي باغي لك سبرديله ب 100، وملي غيدوز ال supérieures غيولي باغي ديال 250 وديال 300. طلباتهم ما غاداش تبقى تنتهي ليك، فخاصك دائما تحطي واحد الحدود للتربية ديال ولادك. عارفه كلنا عزازين علينا وليداتنا وكلنا تنبغيو لهم احسن حاجة وتنبغيوهم دائما يكونوا فرحانين، ولكن شي مرات كتبركي على قلبك، كنقولوا حطي على قلبك حجره وصبري وزيري معاهم شوية باش تبقاي دائما قاده بيهم، لان غيوصل واحد الوقت ما غتبقايش قاده على التربيه، ما غتبقايش قاده على المتطلبات ديالتهم بهذيك الكمية اللي هما باغين اخر التليفونات وباغين اخر السبرديلات وباغين، تتولي قاصحة عليك. يعني الا كان دري غتشري له سبرديله ب 200 اورو ولا 150 وانت عندك تبارك الله ثلاثة ولا اربعه، فبالتالي ال paga ديالتك هذا الشهر غادا تمشي كاملة سبرديلات. Non va، خاص الدري يتعلم من صغره ان حنا اوليدي ولا ابنيتي ها هي الطاقة ديالتنا، حنا غناخذ لك هذه زوينة وحده، مثلا غناخذ لك سبرديله ب 50 ولكن غتاخذ معاها واحد السبرديله اخرى دايرة غير 20 مثلا، فغادي تبقى تبدل مرة الماركة مرة ماشي الماركه. والدري كتقول له بان les marques ماشي هما كلشي في الحياة، الماركة تتبقى حاجة زوينة ك qualité، نقدر نشري حاجة qualité زوينة ولكن ماشي ماركه، ماشي سميه signé زعما ماركة، يعني signé يعني roba firmata، يعني عندها واحد الاسم commerciale معروف. صافي الدري تتبقى تقنعو شوية بشويه. قلت لكم ما تتحرموهمش مرة وما تطلقوش ليهم الحبل مرة، تتبقاو دائما غاديين معاهم شوية بشوية. المهم انا هذه تجربتي، طريقتي اللي تبعت مع بناتي، فالحمد لله زعما بنتي دابا الكبيرة ما عندهاش مشكل، ما عندهاش مشكل. يكفي ان الحاجة تكون عاجباها، تقدر حاجة تكون ماركة وما تعجبهاش. هي دابا يعني الشخصية ديالها تكونات، ما بقاش عندي مشكل. باقا دابا كان شوية كنتحاور مع بنتي الاخرى باش حتى هي تتشد واحد الطريق ديال واحد الشخصية ديالتها، باش دري ولدك خاص تكون تتربي فيه شخصيته. تتربي فيه شخصيته باش ما يبقاش تابع غير الدراري. هذه يعني تتخدم في بزاف ديال المجالات، ماشي غير في الحوايج. غير هو الدري الا كانت عنده شخصيته ما تيتاثرش بزاف بصحابة، ما تيتاثرش بزاف بالمدرسة اشنو فيها، ما تيتاثرش بزاف بالمجتمع. تتعجبو الحاجه، ممكن تعجبو شي مرة هكايا شي حاجة، وهذه وراسو تيشوف الثمن ديالها تيقول لك لا، ما مناسباش لينا. فهمتوني البنات؟ لان الدراري في المدرسة تيقولوا للواحد واش هذيك السبرديلة اللي عندك originale ولا fake، واش هذيك ديك شحال شريتي هذه، تيبقاو يهضروا. الدري خاصو يكون عنده يتعلم يجاوب، يتعلم فن الرد، يتعلم كيفاش يجاوبهم باش ما يحسش براسو بانهم كيضحكوا عليه ولا شي حاجه. يعني الدري خصو مثلا يكون عارف يقول لهم بان انا هذيك كتعجبني، سواء ماركة ولا ماشي ماركه، انا عاجباني داكشي علاش شريتها، ماشي حيت شريتها حيت ما عنديش الفلوس، شريتها حيت كتعجبني هذيك النوع مثلا، شريتها حيت عجبني الديكور ديالها، ماشي حيت ما عنديش باش نشري وحده غاليه. فهمتوني؟ si كاينه هذيك مثلا هذوك السبرديلات الغاليين، ولكن انا هذاك النوع بالضبط بالضبط ما كيعجبنيش. يقدر نهار اخر يكون فيها شي نوع اخر غناخذها. علاش قلت لكم شي مرات تاخذي لهم شي حاجة originale، شي حاجة زوينة زعما اللي كيكونوا عاجباهم مثلا، ولكن دائما تتبقاي في استطاعتك، وياك تخرجي على الميزانية وياك تكلفي على نفسك وتقولي معليش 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 وتبقاي، لان الدراري قلت لكم متطلباتهم ما كتقنعش، ما كتساليش. والدري خاصو يبقى يفرح بالحوايج البسيطه، لان ولدك مثلا هو داز ال prima media، خديتي له تليفون ب 300 اورو، غيوصل ل terza media غيبغيك تليفون ب 500، غيدوز ل superiore غيبغيك تليفون ب 1000. هي راه بحال هكا، راه هذه هي الحياه. راه حنا كبارين ولا وصلتي لواحد ال niveau كتولي باغي دائما ما اكثر منه، دائما ما اكثر منه، دائما ما اكثر منه. يعني داك الشيء الكثير تتقول لهم لا داعي انه مثلا غنشري انا تليفون. انا كنهضر حتى على راسي، انا هذه هي الفكرة ديالتي، وكنعرف قلت لكم ايطاليين التفكير ديالهم بحال هكا. كتقول لك انا لا داعي انني غادا نشري مثلا تليفون ب 1000 اورو ولا 1200 اورو، مادام هذا اللي عندي كيصور وكيستقبل مكالمات والكاميرا ديالته مزيانه وانا ما خداماش به. ماشي عندي تليفون دايرة يعني شي حاجة ديال الخدمة مثلا، بحال نقولوا القنوات الكبارين اللي خدامين بتليفوناتهم ولا كيصوروا ولا كيديروا به مونتاج ولا شي حاجه. تليفون كنستعملو الواتساب، فيسبوك، هكايا. يعني لا داعي انه يكون اخر ما كاين في التليفونات باش غيقوم بالواجب ديالو. ما دمت انا باقي مثلا واحد التلميذ اللي كنقرا وغنشري تليفون غير باش نفوح على التلامذ صحابي، ماشي منطقيه، ماشي منطقيه. واش انا مقاتله مع الزمان والراجل مسكين ينوض من 5 تاع الصباح حتى لشمن وقت وهو كيضرب في التماره، ونبقاو تابعين اخر صيحة تاع السبرديلات عذروني البنات، تيتقطع لي التليفون، اخر صيحة تاع التليفونات واخر صيحة تاع السبرديلات واخر واخر واخر. ما يمكنش. دوير الزمان فينا هي. يعني ولادكم خاصكم تقنعوهم، مش تبزوا عليهم، غتقنعوهم بشوية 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 حتى كيوليو حتى هما في هذا الاتجاه ديالكم. كيولي عجبات واحد السبرديله واحد المرة غياخذها، ولكن مرة اخرى ما غاديش ياخذ اخر ما كاين ثاني، ولا غيخرج الموديل اللي خرج من وراها غناخذوه. والله البنات ما عرفتش واش الشرح، واش هذا الكلام اللي كنقول كتوصل الفكرة ولا ما تتوصلش مزيان. تنتمنى منكم، علاش قلت لكم التجاوب، باش نعرف راسي واش تنعرف نشرح مزيان، واش تنعرف نوصل الفكرة اللي عندي لكم ولا ما تنعرفش نوصلها. وتنلاحظ بانني تنفاعل في بعض المرات فاش كنكون هكايا نهضر في شي فيديوهات، لان شي حوايج فعلا كتخليك تنفاعلي. كتشوفي اسر اللي كتوصل الشهر بالزز، ولادها كيلبسوا اخر ما كاين، اخر ما كاين في السبرديله. كي قلت لكم البنات ما عندو معنى نلبس سبرديله 150 ولا 250 وانايا ضاربه جاكيطه من عند الشينوا ب 10 اورو وسروال ب 5 اورو، السبرديله كدير 150. ما كتجيش مواتيه، راه ما كتجيش مواتيه. ودوك الناس اللي انت باغي تقنعهم بانك كتعرف تلبس بحالهم، ولا باغي تقنعهم بين قوسين بانك راك حتى كتلبس الماركه، راه كيشوفوك، راه كيبان بان هذيك الماركة راك مكدد فيها باش تشريها. راه ما كتجيش مواتيه. ولا غدا المراة مثلا عجبها واحد ال sac هو راه واخدها غير fake وباغا تبان بيه بانه راه original ديال Louis Vuitton مثلا، جايبه من تركيا ولا ما نعرف منين، لابسه داك ال sac كيدير جديد ربما نقولوا حنا حد 1000 اورو ولا شنو، هازاه ولابسه معاه حوايج باينين ماشي original. يعني تتشوفيها تتجيب لك الشفقه، تيبان لك داكشي ما مراكبش. وتيبان لك بان راه تيبان ماشي original. الحاجة اللي ما كانتش مواتيه، بلا ما تبقاو ديروا في راسكم الضحك ولا ما ديروا في راسكم الشوهه. والواحد تيبغي يبان بان كيلبس الماركه، وهذاك اللي باغي تبان قدامه بانك تلبس الماركة عايق بك وعارفك ما لابسش الماركه. فلبس حاجات مواتين، حاجات مقادين. انا هذه تنقولها حتى لبنتي، وتنبقاو يعني تنبقاو هكا نتحاوروا بيناتنا، وكتقول لي فعلا والله ماما عندك الحق، راه كاين اللي كيبان لك لابس سبرديله دايرة كدير 300 اورو، وممكن تكون original وممكن تكون ماشي original، والفوق ديالها والفوق لابس حوايج الا جمعتيهم كامل total غتصيبي الجسم ديالو كامل خاسر عليه 20 اورو، والسبرديله خاسر عليها 300 اورو. ما كتجيش مواتيه نهائيا بالمره، كتجيب الضحك، وكيوليو الناس كيشوفوك وكيعرفوك بانك راك ما لابسش الماركة ولا راك لابس التقليد، ولا واخا لابس الماركة راه لابس ديك الماركة اللي ماشي في جهدك، ما كتجيش مواتيه. ما غاديش نلبس الماركة غير باش حق نقول نبين للناس، هذيك كتجي مع ضعف الشخصية بزاف بزاف. كيستغلوها الدراري اللي الشخصية ديالتهم ضعيفة وكيبغيو تاهم واحد النهار يحسوا بالقوة في المدرسة ويحسوا براسهم راهم fortes وراهم تا هما زعما لابس عليهم وتا هما تيلبسوا الماركه. تيمشي يقج والديه حتى كيحطوا له سبرديله ب 250 ولا 300 اورو وما كيكونش داكشي مواتي. فالاناقه ماشي ضروري تكون ماركة وماشي ضروري يكون لاباس عليهم. الواحد باش يكون شخصيته قويه، حاول ولدك تزرع فيه من الاول شوية بشوية يكون عنده شخصية ديالته. وان شاء الله شي مرة نديرو بزاف ديال المواضيع هكايا على كيفاش الدري يبني الشخصية ديالته شوية بشويه. وتا الام تتلعب دور بزاف كبير في هذا المجال هذا باش تعاون ولدها ولا بنتها على حد سواء، خصوصا البنات، لان انا تجربتي اكثرية مع البنات، هما اللي كبارين. ولدي باقي صغير، يجي فين يكبر ان شاء الله تنقول لكم شنو درت معاه. المهم بناتي هما اللي دابا كبروا، خصوصا الكبيرة فيهم، يعني الحمد لله عندها 17 عام دابا، والحمد لله والشكر لله عندها شخصيتها قوية بزاف. نقول لكم من هذه الناحية شخصيتها قوية بزاف، ممكنش شي حد يهينها ولا شي حد يضحك عليها مثلا على لبسها ماشي ماركة ولا شي حاجه، impossible. وهي ما تاثرش، n'est pas là كي تنقولوا، واخا يعني عقلها هارب بزاف على هذوك المواضيع كاع. المهم البنات، هذا الموضوع انا يعني هذا الشيء تنعاشروه وتنشوفوه، داكشي علاش قلت غادي نقترح على الخواتات هذا الموضوع وغنشوف التفاعل ديالكم معاه كيفاش داير. وخليو ليا les likes وخليو تعاليقكم، وان شاء الله نقدروا نعاودوا نجبدوا هذا الموضوع مرة اخرى ونعاودوا نتكلموا فيه مرة اخرى، لانه فعلا موضوع مهم. السلام عليكم، خليت لكم الراحه، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.